ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. أشهد أن لا إله إلا الله إن الحمد والنعمة لا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة عالما يا عظيم يا رحمن يا رب العالمين. الله يا رب العالمين. في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وادخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وادخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. بسم الله بسم الله الله أكبر. في الله الحمد لله. اللهم إيمانا بك وتصديقا بكتابك ووفاء بعهدك واتباعا لسنة نبيك صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم إيمانا بك وتصديقا بكتابك ووفاء بعهدك واتباعا لسنة نبيك صلى الله عليه وسلم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. لا إله ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والصلاة والسلام على رسولنا محمد أدم وآله وصحبه. எல்லாருக்கும் ஒன்னா சேர்ந்து சொல்லுது என்ன நேரம் கண்ணாடி தள்ளுறாங்க. அதான் பண்ணாரு காக்கா இங்கதான் இருக்காரு. காக்கா
اللهم والمسلم والمسلم पहला चक्कर हो गया اللهم صل على محمد الغوث السلطان